فيها خزانه خاوتي بال LED 3D كما راكم تشوفوا بال placage. ونبداو على بركة الله وناكدوا لكم باللي السعر اللي راح تسمعوه ماشي كاع حقها، يعني تستاهل اكثر من بزاف من هذاك السعر. نبداو بالخزانه 3 portes 2 مترات 55 خاوتي، بال bronze وبال incision بال poignées aluminium لداخل. خاوتي صدقوني la finition تاعها ما شاء الله. خمس طبقات خويا العزيز. شوف ربي يبارك، la penderie تاع التعلاق واسعه، carcasse تاعها خاوتي كاع بال bois rouge. وكما راكم تشوفوا فيها deux spots، وهذا الباب بال placage، يعني خويا ما تحول ما تزول ما يصرى لها والو باذن الله. عندك ال côté هذا فيه les étagères، ال côté اللي من هيك table de nuit. الارتفاع تاع البونك متر و25. وهنا خاوتي عندك le petit dossier coffre هذايا تقعد عليه فيه 40، يعني تولي 2 متر 40. ال matelas اللي يجي فيها متر و60 على متر و90. اخر قطعه والاجمل وحده فيهم هي la coiffeuse متر و15 على متر 75. شوف ربي يبارك la finition خويا، ما تلقاهاش فيني خويا، ما تشريهاش ما دي والو. اسم الغرفة خاوتي سيدني، السعر تاعها شحال؟ 15 مليون و400. ماشي وحدها خاوتي، بالنقل والتركيب.